بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 11. تدريبات على السكون. واو فتحة نون سكون ون. حا فتحة را سكون حر وانحر. همزة فتحة خا سكون أخ. را فتحة را أخر. جيم فتحة جا أخرج. أرسل أغطش. أفلح أكرم ألهم أنشر أنقض دمدم عسعس أعبد نعبد يخرج يحسب يشرب يشهد ترهق تعرف أقسم يا ضم با سكون يب. دال كسرة دي يبدي. همزة ضماء يبدئ. يا ضم نون سكون ين. فا فتحة فا ينف. خا ضم خو ينفخ. يا فتحة نون سكون ين. قاف فتحة قا ينق. لام كسرة لي ينقلي. با ضم بو ينقلب. يا ضم يو. واو فتحة سين سكون وس يوس. واو كسراوي يوسوي. سين ضماسو يوسوس. ثقلت حشرت سطحت كشطت نشرت نصبت أثرن وسطن فرغت تأتون يسقون يفعلون يعملون يعلمون
يضحكون يكسبون يدخلون ينظرون تعبدون أنعمت همزة فتحة نون سكون أن ذال فتحة را سكون ذر أنذر نون فتحة ألف سكون نا أنذرنا همزة فتحة نون سكون أن زا فتحة لام سكون زل أنزل نون فتحة ألف سكون نا أنزلنا خا فتحة خ لام فتحة قاف سكون لق خلق نون فتحة ألف سكون نا خلقنا